تخيلوا أن زهرة تجذب النحل، لكنها ليست زهر بل فخ حي. مرحباً بكم في عالم الطبيعة المعقد والمدهش، عالم تتشابك فيه الاستراتيجيات بذكاء، وتتحول فيه أبسط الكائنات إلى مهندسين كيميائيين بارعين. اليوم سنغوص في اكتشاف علمي يكشف النقاب عن خدعة طبيعية مذهلة تمارسها يرقات خنفساء صغيرة على النحل. في هذا المرج الربيعي المضيء تبدأ قصة بحث يومي عن الحياة. إنها قصة النحلة العاملة التي تخرج من الخلية لتجوب المساحات الشاسعة، ساعية وراء مصدر الطاقة الأهم، الرحيق. تعتمد النحلة في رحلتها بشكل أساسي على الرؤية لاكتشاف الألوان والأشكال، ولكن عندما يتعلق الأمر بتحديد مكان الجوائز الثمينة، فإن حاسة الشم هي الأداة الأكثر فعالية ودقة. تطلق الأزهار روائحها العطرية في الهواء كإشارات كيميائية لا تقاوم. هذه الروائح تحمل وعداً بالرحيق وحبوب اللقاح، وهي بمثابة خرائط موجهة للنحل لتعثر على غذائها الأساسي. للنحل جهاز حسي دقيق ومدهش، إنه قادر على معالجة الروائح الكيميائية ببراعة استثنائية، مما يسمح له بتمييز عشرات المركبات العطرية المختلفة في وقت قياسي. بواسطة قرون الاستشعار الهوائيات الحساسة، تستطيع النحلة التقاط جزيئات الرائحة التي تنتشر في الهواء. يمكنها التعرف على الزهور المفضلة وتحديد موقعها حتى من مسافات بعيدة جداً بالنسبة لحجمها الصغير. هذه الجزيئات العطرية تعمل كمسارات واضحة للنحل. إنها دليل كيميائي لا تخطئه الحواس، يوجه النحلة مباشرة إلى الهدف الذي يحمل الغذاء. إنه نظام ملاحي معقد يعتمد على التركيزات الكيميائية في الهواء، لكن في قلب هذا التوازن الطبيعي يكمن فن الخداع المتقن. فجأة تتلقى النحلة إشارة غريبة لا تتوقعها، إشارة تخالف قواعد المرج المألوفة لديها. أثناء تحليقها المنخفض فوق العشب القصير، تكتشف النحلة رائحة زهرية قوية ومغرية، لكن هذه الرائحة لا تأتي من زهرة فاتحة اللون كالمعتاد، بل من بقعة عادية على الأرض. هذا التناقض هو مفتاح اللغز. عندما تركز الكاميرا على مصدر الرائحة، يتبين أن ما اعتقدته النحلة زهرة ليس سوى تجمع كثيف ومضيء من يرقات الخنفساء. هذه اليرقات تجمعت لتشكل ما يشبه زهرة صغيرة برتقالية اللون. اللون البرتقالي الساطع لهذا التجمع يحاكي لون حبوب اللقاح المغذية، لكن الأهم من الشكل هو الرائحة. لقد نجحت اليرقات في تقليد التركيب الكيميائي لرائحة الأزهار التي تبحث عنها النحلة، وهذا ما يفسر انخداع النحلة. معتقدة أنها وجدت مصدراً غنياً للرحيق، تهبط النحلة على التجمع البرتقالي. في لحظة الهبوط يتحول اللقاء البريء إلى فخ مدهش تم التخطيط له بذكاء طبيعي. بمجرد ملامسة النحلة تندفع اليرقات الصغيرة وتتشبث بجسم النحلة بشدة، وخاصة بالشعيرات الكثيفة التي تغطي أرجلها وصدرها. إنها عملية التصاق سريعة ومتقنة. تطير النحلة بعيداً وهي غافلة تماماً عن الركاب المتطفلين الذين تحملهم. مهمة اليرقات الأولى قد نجحت. لقد ضمنت وسيلة نقل مجانية وسريعة إلى وجهتها المطلوبة. تكمل النحلة رحلتها عائدة إلى مستعمرتها، حيث تنتظرها الإمدادات والموارد التي تم جمعها طوال اليوم. وبوصول النحلة تصل اليرقات إلى هدفها النهائي. بمجرد دخول النحلة إلى الخلية تبدأ اليرقات بالتخلي عن ركوبتها وتنفصل عن جسم النحلة. تستقر اليرقات الآن في بيئة غنية وآمنة، محمية داخل الجدران السداسية. هدف اليرقات واضح: استغلال مخزون الغذاء الذي جمعته النحل. والمتمثل في خبز النحل الغني بالبروتين والرحيق الحلو. هذه الموارد الوفيرة ضرورية لنموها وتحولها إلى خنافس بالغة. لفهم هذه الاستراتيجية المدهشة كان لابد للعلماء من التدخل. البحث عن سر الرائحة الزهرية قادهم إلى المختبر، حيث بدأت فصول التحقيق الكيميائي. قام العلماء بجمع عينات من يرقات الخنفساء، وتمت ملاحظة سلوكها بدقة في بيئات خاضعة للرقابة. الهدف كان عزل وتحليل المركبات الطيارة التي تطلقها هذه اليرقات. لتحليل هذه الروائح الدقيقة، استخدم العلماء تقنية الاستشراب الغازي المدمج بمطياف الكتلة GCMS. هذه التقنية تسمح بفصل الجزيئات الكيميائية وتحديد تركيبها بدقة متناهية. أظهر التحليل نتائج مذهلة.
فاليرقات لم تطلق روائح عشوائية، بل كانت تنتج جزيئات كيميائية معينة تطابق تماماً تلك التي تنتجها أزهار مرغوبة للنحل. من بين هذه المركبات تم تحديد مركبات مثل لينالول وليلان الديهيد. هذه الجزيئات هي المكونات الرئيسية للعديد من العطور الزهرية التي تنجذب إليها النحل بشكل طبيعي. إنه تقليد كيميائي بارع. مع غروب الشمس تستمر الحياة في هذا المشهد الطبيعي النابض بالحياة.